أصدقائي المشاهدين، أهلا بيكم. بقالي أسبوع مش عارف أنام، وكل ما أنام تجيلي كوابيس بعد اللي شفته واللي بشوفه كل يوم من ساعة ما المدارس رجعت. شوية أحلم إني صغير في المدرسة وإني اتخطفت من قدام الكانتين والعصابة هتبيعني أعضاء كل عضو لوحده. وشوية أحلم إني في الفصل والفصل عمال يصغر والعيال حواليا عمالة تكبر وتكتر ونفسي يروح واتخنق واصحى مخضوض. وشوية يطلع لي طارق شوقي في المنام لابس أحمر في أحمر وواخدينه على حبل المشنقة ويقولوا له نفسك في إيه، يروح مشاور عليا ويقول لهم سيبوني كمان سنة أطور له دماغه وأنا أجري والحرس يجري ورايا. خلاص مش قادر وضميري واكلني في كلمتين ولازم أقولهم قبل ما يجرالي حاجة من اللي بشوفه واللي بسمعه. ما هو مش معقول نبني دولة جديدة ومدن جديدة وكباري ومطارات جديدة ومواني جديدة ومستشفيات وجناين جديدة للمستقبل وطالقين علينا طارق بيه يدمر الجيل اللي هيعيش المستقبل ده ويجرب فيهم أفكاره اللوزعية ويرجع يقول سامحوني ما كانش قصدي. المدرس مش مؤهل انه يعلم اجيال، والمدرسين حالتهم ما يعلم بها الا ربنا. دي فعلا نقطة عند حضرتك حق فيها. بالنسبة للطالب بقى، الواد بيبقى قاعد متنح في الفصل، لا عايز يتعلم ولا عايز يتميل. للأسف دي حقيقة. نيجي بقى للمدرسة، دي مش مدارس، لا تخت ولا وسائل علمية ولا حتى حمامات، والعيال قاعدين فوق بعض. فعلا سعادتك حطيت ايدك على الجرح بالظبط يا عدلي بيه. المناهج بقى دي مش مناهج، ده كلام فارغ. دي امتحانات يا اما تتسرب يا اما غش جماعي. مظبوط، ده كلام مظبوط. طيب لما كل ده كلام مظبوط، سيادتك قاعد بتعمل ايه؟ لو لسه أول مرة تشوفني انزل بسرعة اعمل سبسكرايب للقناة عشان تشوفني تاني، وصدقني هتنبسط معايا قوي. حتى اسأل المشتركين اللي نازلين دلوقتي يعملوا لايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد من الناس ورسالتنا توصل. جايز حد صاحب قرار يسمعنا ويعزله طارق شوقي قبل ما يخلص على التعليم في المحروسة. بسم الله نفتتح الجلسة. نادي على المتهم. سابق عصره فايق فوزي موجود يا فندم. بتشتغل ايه يا سابق عصرك؟ مطوراتي يا فندم. مصوراتي قصدك، اللي هو بتاع الفوتو سيشن وكده، وانت قلتك بقى في الصد؟ لا يا فندم، مطوراتي حضرتك اللي هو بتاع التطوير. وبتطور ايه بقى بسلامتك؟ كل حاجة يا فندم، تربية، تعليم، جروبات واتس، ماميز، بابيز، توكاتسو، انا جامد قوي. انت متهم بافساد العملية التعليمية في دولة المدبوليزيا، فما قولك فيما هو منسوب اليك؟ ظلم والله يا فندم وسوء تفاهم. الشعب المدبوليزي مش فاهم انا بعمل ايه، والانسان بطبعه عدو لما يجهل. وانت بقى بتعمل ايه؟ انا بطور التعليم عن طريق نسف المنظومة القديمة واستحداث منظومة جديدة. وازاي بقى هتستحدث منظومة جديدة؟ مش عارف والله يا باشا، ربنا يسهل. ننسف القديمة الأول وبعدين نبقى نستحدث. انت متهم بانك بتجرب افكار مش مضمونة في ولاد الشعب المدبوليزي، ممكن تدبر مستقبل مدبوليزيا كلها. اهو حضرتك قلت اهو بتجرب، يعني ممكن انجح. تنجح في ايه؟ في نسف المنظومة. هو كان حد اشتكالك من المنظومة؟ ما كانت شغالة وزي الفل، والشعب المدبوليزي خرج منه ناس ناجحين وزي الفل. كذب والله يا فندم، كل اللي نجحوا يا اما بالواسطة او بالغش او بالصدفة. ما عندناش في مدبوليزيا سيستم ومنهج يساعد على تخريج مخرجات قادرة على المنافسة. رد في الموضوع وبلاش التحوير اللي بتضحك بيه على المذيعين في البرامج. انا متابعك كويس وما فهمش منك حاجة. يا فندم انا لقيت العيال بتحب النت والتيك توك، جبت لهم تبالت واجبرت اهاليهم يعملوا لهم باقات نت عشان ادمج التعليم بالتكنولوجيا، والعيال تحب الموضوع. وايه اللي حصل؟ النت كان واقع حضرتك والسيرفرات هنجت. انت متهم باهمال تجهيز المدارس كويس قبل ما ترجع الدراسة، وانت عارف اننا خارجين من اجازة سنتين. يا فندم انا ما كنتش ناوي ارجع المدارس اصلا، بس اصحاب المدارس كلوا وشي فرجعتها على امل ان اقفلها تاني ونقضيها ابحاث وجيمز وكده. انت متهم بانك قضيت على مجانية التعليم بزيادة المصاريف،
واختراع مناهج غريبة وتسويح العيال. يا فندم كل شوية شكاوي كيدية. أنا عملت مناهج مبتكرة وطبعت كتب كلها صور وألوان ومن كل فيلم أغنية، والأهالي كده كده بتصرف إيش دروس وإيش سناتر وإيش لانش بوكس. ده الماميز بتحط للعيال محشي في اللانش بوكس يا باشا، وإيش فلاسكات اللي هي الزمزميات حضرتك، وحاجة آخر فخفخة. فأنا قلت الدولة المدبوليزية أولى بالترلملم ده. بس ده إهدار لموارد الدولة. ولا إهدار ولا حاجة، بالعكس ده أنا بعمل كانتين كبير يوزع وجبات على العيال وسناتر جوه المدارس اسمها مجموعات، وشغلت شركات النت. ده أنا كده بجيب موارد للدولة المدبوليزية. طب والجيل اللي هيتدمر ده؟ يا فندم احنا مش عايزين لا دكاترة ولا مهندسين، عندنا دفعات كتير قوي. احنا عايزين نخرج صنايعية للمصانع الجديدة، وسواقين للطرق الجديدة، وسريحة للمدن الجديدة، وكاشيرز للمولات الجديدة. وهي دي خطتي. دي خطة منيلة بنيلة، وده اعتراف منك. لذا حكمت المحكمة بعزلك من وظيفتك وتعيينك في إحدى الحضانات الحكومية مرحلة ما قبل المدرسة لمدة 3 سنين، تغير بامبرز للعيال وتشطفهم وتستنى الماميز لغاية لما يجوا يستلموهم، وابقى طور بقى في التشطيف براحتك. بقى معقول يا جدعان نوصل للمرحلة دي؟ واحنا اللي علمنا العالم واجدادنا كتبوا على الحيطان تاريخهم حتى من قبل ما التاريخ يتكتب اصلا. وا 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 او يا او يا او يا. معقول يا جدعان نوصل للمرحلة دي؟ مش عارفين عالمنا من عالم غيرنا، واحنا اللي خرج من وسطنا مفكرين وقادة وعلماء وصلوا لأعلى ليفل في التفوق وخدوا نوبل ورفعوا اسم مصر. زكريا الدرديري مدرس رياضيات وفرنساوي عبال ما يجيبوا مدرس فرنساوي. معقول يا جدعان نوصل لمرحلة الدايرة بين وزير التبالت والتجارب وبين جروبات البابيز والماميز على الواتس، والضحية فيها مستقبل عيالنا اللي هو مستقبل بلدنا؟ دي مدرسة من المدارس، شيء طبعا خناقات بقى وقعدوا يدوروا وما سابوا الولاد يطلعوا لوحدهم، ولا حد خد الولاد على الفصول، والاهالي قعدوا يدوروا على اولادهم والحقوا، واللي بتصوت واللي بتعيط واللي بتبكي واللي بتترمي على الارض، ابني مش لاقياه، بنتي مش لاقياها، الحقونا. وفي حضرتك نفس السلوك اللي في القاهرة، في اسكندرية، في الجيزة، في هنا، يعني زي ما شايف كده. عارفين ليه الفراعنة حضارتهم عاشت آلاف السنين ولسه عايشة لغاية دلوقتي؟ لأنهم اهتموا بالأساسات. أسس صح وابن براحتك، وقدامكم الأهرامات أهي صامدة في وش الزمن من 10,000 سنة ما تهزتش. والأساس الصح في بناء الإنسان يا سادة هو تأسيس الطفل اللي بكرة هيكبر ويكمل اللي ابتديناه. وعشان تأسس صح يا محترم محتاج 5 حاجات مش من ضمنهم وزير أساسا، خاصة لو الوزير عاوز كل حاجة كتيمي وبيمنع التصوير. ففي تركيز ممنهج على إعطاء صورة سلبية أو إظهار المنظومة بشكل سلبي. ليه؟ لأن في ناس مصالحها تعطلت تماما بالتطوير، وللأسف بتؤثر عن طريق السوشيال ميديا وعن طريق الأهالي وعن طريق استخدام الصور. وصلنا لحالة من الفوضى تستحق إضافة قدر من الانضباط. ما احنا عاوزين نوفر للولاد جو صحي وجو يتعلموا فيه. تخيل حضرتك لو احنا فاتحين باب المدرسة وكل واحد عاوز يخش ويخبط ويزعق ويطلع الفصل وكده، ده شيء يعني أنا لو زرت مدرسة ببقى محرج جدا يخش فصل والأستاذ بيدرس، لأني متعلم قدسية الفصل. لازم أخد ميعاد قبل ما أروح. طبعا لازم تاخد ميعاد عشان تتفرش السجاجيد الحمراء وتتحط اثار الزرع. امال الوزير ازاي؟ ما يصحش. عشان تأسس صح مش محتاج تداري حاجة، محتاج تصارح، محتاج مدرسة ومدرس ومنهج وتلميذ وضمير. ودول هيكونوا محور حلقتنا النهاردة عشان نفهم ونحكم على نفسنا بنفسنا ونقرر نسيبه يجرب ولا كفاية كده ويتعزل قبل ما يضيع أي فرصة باقية في الإصلاح، لأن واضح جدا إن التجارب لسه شغالة والأفكار اللوزعية نازلة ترف علينا ولسه ياما في الجراب يا حاوي. هتعمل ده ازاي؟ هتعمل ده ازاي؟ طالب على كل ديسك ازاي؟ ما انا هقول لحضرتك بالراحه. حاضر. احنا عندنا في مدارس الفصل 60 صح، ده في 80 لا مثلا لا مش في 100 80 و120. بصي احنا عندنا توزيع الكثافه في مصر، عندنا خريطه كده فيها نقط حمراء، مش كلها حمراء. فالنقط الحمراء دي فيها كتير. النقط الحمراء دي موجوده عادي. تمام. انا بقى بقول وخدنا القرار ان احنا هنقسم المدرسه
يعني مثلا خلينا ندي مثال ابتدائي، مثلا اولى تانية تالتة يحضر الصبح، رابعة خمسة ستة يحضر اخر النهار. حمراء، قال لك نقاط حمراء على الخريطه. ويفضل بقى ولي الامر رايح جاي على المدرسه، يودي كنزي الصبح ويرجعها عشان في سنه ثالثه، وبعد الظهر يودي حماده ويجيبه عشان في سنه 5. ايه يا عم، ده انت عايز ولي امر متفرغ لتوصيل العيال. تعالوا نبدا بالعنصر الاول، المدرسه. رغم ان اهالينا زمان كانوا بيمشوا بالكيلومترات ومن قريه لقريه عشان يروحوا المدرسه ويتعلموا، الا اننا ورغم كل التحديث والتطوير في شكل البلد مش قادرين نواجه مشاكلنا في التعليم بشجاعه. من الاخر وبصراحه، المليارات اللي اتصرفت على سيرفرات وتبالت وشرايح وخطوط في بلد النت فيها كحيان وبتراستر الراوتر كل شويه، كان اولى نبني بيها مدارس يا استاذ. سقف يا جدعان. الله عليك يا استاذ طارق وعلى افكارك. المليارات اللي عايزين تصرفوها على وجبات تغذيه كلنا عارفين انها فنكوش وملهاش اي معنى في زمن بنقول لعيالنا فيه ما تاخدش حاجه من حد ولا تاكل بره البيت عشان الاحترازيه. كان اولى نبني بيها مدارس يا طارق بيه. نقدر نغطي اكتر من 13 مليون طالب يوميا في محافظات مصر كلها، فاحنا الموجه دي هتمشي بالتدريج. هنبتدي في محافظتين 3 خلال 4 أسابيع. تكلفه قد ايه تقريبا يا سياده الوزير بعد اذن حضرتك؟ يعني التكلفه المتوقعه لهذا التقدم في التغذيه هتعلى من 2 مليار ل 8 مليار. اضافه 6 مليار. ده مش شيء صغير يعني، كبير جدا. ده رقم مرعب يا مدام عزه، ولا مرعب ولا حاجه، ده احنا جامدين قوي. طبعا كلنا عارفين اننا كتار وعددنا في ازدياد، لكن احنا مش عايزين افكارك اللي بره الصندوق. احنا عايزين افكار طبيعيه ومنطقيه ونجرب مره واحده نجيب من جوه الصندوق. وبعدين ما انتوا بتبنوا مدارس دوليه وخاصه ولا ايه الحكايه؟ بس بقول كل شيء ممكن. احنا طول الوقت بنفكر في حلول خارج الصندوق، وهي فكره الفصول الذكيه اللي هي الفصول سريعه التجهيز اللي بنحطها من غير خرسانات ومن غير ما ندور على اراضي في اي مساحه متاحه عشان نزود نحل مشاكل في حتت مرحليا. يعني دي مش ببلاش ولا حاجه، ولكنها اسهل واسرع وارخص نسبيا من الثانيه ومجهزه بالانترنت والطاقه الشمسيه وكل حاجه. في افكار بنطرحها هي فكره التبادل، الاحتفاظ بطول العام الدراسي بس في نفس الوقت استخدام 3 ترمات بدل ترمين. بس لازم الناس تبقى فاهمه احنا بنعمل كده ليه، انه ما يقوليش بقى لا ما هو انا بقى عاوز اجازه في الصيف. ما هو يعني ما هو كمان 4 شهور اجازه في الصيف ده كتير قوي. اهو الفصل الذكي ده العيل يقعد فيه يفهم لوحده من غير مدرس. ده بيقول لك طاقه شمسيه وانترنت، يعني شغل المعلم لابنه من الاخر. ده حتى الاجازه عايز ينط فيها يا جدعان. يا عم هو احنا لاقيين العيال دي؟ معلش يا ريس ما تزعلش مني، ايه فايده اطول برج ايقوني في العاصمه الاداريه؟ ما هو طبيعي يبقى اطول برج عشان ما حدش هيفكر يبني ابراج في صحراء. كنت تدي الفلوس لطارق بيه، ولا اقول لك اوعى تدي له حاجه، كنت ابني انت بيها مدارس يا ريس. احنا بنصدقك وبنمشي وراك مغمضين، عايزين مدارس من العاديه بتاعتنا، ام كانتين وحوش وعلم. الاحصائيات الرسميه الصادره عن الاداره العامه لنظم المعلومات ودعم اتخاذ القرار بوزاره التربيه والتعليم في 2021 بتقول ان عندنا 57749 مدرسه شايلين 23 مليون طالب تقريبا، واحنا عددنا 110 مليون نسمه، يعني تقريبا ربع الشعب. بينما في دولة زي الصين عندهم في 2020 عدد المدارس كان 537 ألف مدرسة، وهم عددهم 1.4 مليار، يعني عدد قليل جدا على شعب كبير جدا. ما تروحش بقى تقارن لي بفنلندا بتاعت التليفون النوكيا اللي عددهم ما يجيش قد شبرا وعايز تطور. انت كده بتشتغلنا بالارقام يا دكتوره. يا راجل ما تشوف اليابان اللي هي بتخترع كل حاجه وعددهم 125 مليون، يعني تقريبا زينا. اهم اليابانيين دول ما بيدرسوش بتبالت. انت قلت هعمل مدارس يابانيه وفكست منك وما طلعناش من المولد ده غير بالتوكاتسو، وده نظام تعليم ياباني، يعني تنميه الطفل بالتعليم الشامل في المدرسه. بس يبقى في مدرسه، مش كده ولا ايه؟ نخش على العنصر الثاني، المدرس. هقول لك يا طارق بيه معلومه على الماشي وانت سيد العارفين. المدرس المصري بياخد في السنه حوالي 1980 دولار، يعني الشهر يقف عليه ب 165 دولار. المدرس في امريكا بياخد 37,000 دولار في السنه، ولما بيوصل لسن المعاش مرتبه بيوصل ل 60,000 دولار في السنه. اما في المانيا بقى يا طارق بيه المدرس بيبدا من 46,000 دولار في السنه، يعني تقريبا 3800 دولار في الشهر. كوريا الجنوبيه بقى يا طارق بيه المدرس اللي بدون خبره اللي لسه متخرج بياخد 22,000 دولار في السنه، وبعد 10 سنين شغل بيوصل ل 34,000 دولار في السنه. خد الكبيره بقى، في لوكسمبورج المدرس عند سن التقاعد بياخد 131,000 دولار في السنه يا طارق بيه،
يلا عايز تطور التعليم وعايز تدي المدرس المتطوع لسد العجز 20 جنيه في الحصه. ان رواتب في اليابان المدرسين هي الاعلى لانها اعلى درجه علميه، لان دول هم المدرسين دول هم اللي بيعملوا رئيس الوزراء والوزير وكل المسؤولين وكل اللي في الدوله. انت جاي تقول لي اللي يجي يشتغل بالحصه ب 20 جنيه و11 شهر ويمشي وما يطالبنيش بالتعيين؟ لا، انا وجهه نظري ان الاولويه في تلك الدوله المصريه اذا كنا نريد لها التقدم المدرس. طيب الدوله عملت 27 كليه، 27 كليه بتخرج 30,000 مدرس ومدرسه. الله، نظام المسابقات ايه؟ طب انتوا فاتحينهم ليه؟ ما تقفلوهم. يعني بالله عليك يا اخي، واحد هيروح المدرسه ب 20 جنيه مواصلات وهيفطر سندوتشين وكوبايه شاي ب 10 جنيه كمان، تديله انت 20 جنيه وكمان عامل له سقف، خايف عليه من الانحراف مثلا بدل ما يتجنن ويشرب سجاير ولا الشيطان يلعب في دماغه ويخليه يشحن موبايله ب 25؟ ايه يا شيخ؟ وبعدين فين يا دكتور ال 36,000 مدرس اللي امتحنوا ونجحوا عشان يتعينوا وبعد ما نجحوا عملت ودن من طين وود من عجين؟ وهم مقضيينها هاشتاجات على تويتر ومحدش معبرهم. عباس، قوم يا عباس. ايه اللي تعرفه يا عباس عن مصر؟ مصر هي وطني الذي فيه ولدت وعليه نشأت وبه أفتخر. مصر هي أمي. جدع يا عباس، برافو يا عباس، 10/10 يا عباس. اقعد يا عباس. محروس، قوم اقف. ايه اللي تعرفه عن مصر؟ مصر هي ام عباس. نخش بقى على المنهج. طبعا هيبقى حرام عليا اكلمك عن المناهج في فنلندا اللي هي افضل نظام تعليم في العالم واللي انت دوشنا بيها وهرينا مقارنات معاها وعايز تقلدها. هناك 4 أسباب لتفوق نظام التعليم المبتكر في فنلندا، بما في ذلك النقاط التالية. أولا، يتجنب نظام التعليم الفنلندي أنظمة الاختبار الموحدة، في حين أن الطلاب في الولايات المتحدة يقومون بانتظام بإجراء اختبارات موحدة لتتبع أدائهم، إلا أن الطلاب الفنلنديين يأخذون اختبارا واحدا فقط طوال فترة الدراسة في المدارس الابتدائية والثانوية. ثانيا، أنظمة التعليم الفنلندية تعطي أولوية للعب، في حين أن الطلاب في أغلب دول العالم يقضون ساعات في أداء الواجب المنزلي، فإن الطلاب الفنلنديين يقضون جزءا بسيطا من هذا الوقت في الواجبات المنزلية. ثالثا، التعليم في فنلندا مجاني لكثير من الطلاب. رابعا، نظام التعليم الفنلندي يقدس المعلمين، في حين أن المعلمين في كثير من الأحيان يحظون بأقل من قيمتهم في دول مثل الولايات المتحدة، فإن العكس هو الصحيح في فنلندا. ولا محتاج اكلمك عن التعليم الياباني ولا الصيني ولا الالماني. هو انت مش مكفيك اللي عملته في بتوع ثانويه عامه عشان قال ايه تقضي على الدروس الخصوصيه؟ ودي كانت النتيجه. قالوا الجمل طلع النخله، قلنا ادي الجمل وادي النخله. المناهج الخرمانت اللي حضرتك بليت بيها العيال من 3 سنين سيحت الكابلات في دماغهم على بعضها. العيل ما بقاش عارف العربي من الحساب من العلوم. رجعوا لنا يا جدعان التاريخ والجغرافيا والمناهج اللي كنا نعرفها وتعودنا عليها، وخلي التطوير للجامعه، على الاقل يكون العيل فاهم هو بيعمل ايه ويعمله بمزاجه مش غصب عنه وعن اهله. وصلنا للعنصر الاهم، التلميذ. وبصراحه كده طول ما المميز ورا التلاميذ مش هتاخد غير نتيجه تغيظ. يا جماعه الحرب الدايره بين الوزير والمميز العيال ملهاش ذنب فيها. طارق بيه عامل دماغه بدماغ الجروبات
وكل ما ينتصر في جوله بيبقى فاضل له تكه ويشير كوميكس على المميز عشان يغيظهم ويحفل عليهم. حضرتك بتتابع الكوميكس اللي بتحصل على خبر السوشيال أبيض. ميديا؟ انا حافظ السوشيال ميديا ده مع كل الشغل ده يعني والله احنا لولا السوشيال ميديا ولولا كل الجدل ده كنا اتقدمنا خطوات اوسع من اللي احنا اتقدمناها والله. طب ما بتتابعش، ما بتعرفش رأي النكات والكوميكس اللي لا بتطلع لا انا وكده؟ بقول العكس، انا بقول انا بتابع وده واخد وقت. اوكي. كان يعني احسن نستخدمه في حاجه تانية. قوم ايه بقى؟ المميز بقى يروحوا المدرسه مع التلاميذ وبيصدروا لغريمهم طارق بيه مشاكل في المرور قدام المدارس. اولياء الامور مصممين، ودي اخطائنا احنا، يدخلوا مع الاولاد، وفي اولياء امور قعدوا مش هنروح، هنفضل نستنى الولاد. طب يعني ايه؟ هتدخلوا بالعافيه؟ مصرين يدخلوا بالعافيه. الام دي قلبها متشحتف ليه؟ ايه اللي هيجرى لابنها يا ماما؟ ابنك داخل يتعلم، لدرجه انتوا عارفين حصلت خناقات كتير وقالوا ده في اولاد اتخطفت وطلعت اشاعات. بس على فكره لان موقف حصل اللي هو ده كان في طلبه مدارس لسه سنه اولى ابتدائي مفترض يخرجوا من المدرسه في وقت معين، خرجوا قبلها بنص ساعه نتيجه ان في فتره تانية، واولياء الامور راحوا يستلموا الولاد ما لقوهمش. بس لا، الاولاد كانوا موجودين، لقوهم بعد كده. هي الام مدرسه بس في البيت يا حاجه منك ليها، وده يوصلنا للعنصر الاخير، الضمير. الضمير يا ناس يا اللي بتشتكوا من سوء مستوى التعليم، وكل ما تشوفوا دكتور فاشل ولا مهندس فاشل ولا اي حد فاشل بتقولوا اصله تعليم مجاني. على فكره كل انظمه التعليم الناجحه في العالم مجانيه بالكامل، ومفيش عندهم حاجه اسمها مدارس خاصه اصلا. اهو دلوقتي التعليم المجاني على ايد عم طارق ما بقاش مجاني. ولا حلو يعني الراجل المحافظ اللي احرجك يا دكتور طارق وقال ما عنديش حاجه اسمها عيال ما تستلمش الكتب، واللي مش قادر انا هدفع له. هو انتوا برضو مش حكومه واحده والمفروض منسقين مع بعض؟ يبقى نتقي الله بقى شويه ويبقى عندنا شويه ضمير يا سياده الوزير عشان ربنا يكرمنا في عيالنا. ما عندك الريس يا اخي كل جمعه بينزل يلف على الطرق والكباري يشوف ايه اللي اتعمل وايه اللي ناقص ويتابع. ما كنت تنزل تلف على المدارس وتشوف اللي ناقص عندك بدل القعده على الواتس والمداخلات البرامجيه اللي لا بتودي ولا بتجيب. انا عارفك عمرك ما بتعترف انك غلطان وانك نرجسي والانا عندك عاليه حبتين وشايف انك مبعوث العنايه الالهيه لتطوير التعليم المصري. خد مني كلمه في ودنك، استقيل. والله استقيل وسيب لهم الشغلانه كلها تضرب تقلب، انت خساره فيهم. خد بعضك وعلمك وتجاربك وروح جرب في اي حته تانية الله يخليك، وسيبنا يا عم نرجع التعليم زي ما كان ايام فتح سرور، جايز نلحق العيال. صدقني هو ده الحل لتطوير التعليم، وساعتها بس هتفتكرني وهتدعيني. دكتور عارف عرفه ابو المفهوميه.